في هذا الفيديو غادي ندوزو لي زيكزارسيس ديال لا بارتي ديال لا كومبلكسيتي اللي هي اخر بارتي في الكور الاول ديال الالغوريثميك اللي هو الالغوريثميك دو باز دونك لي انستركسيون او لي تروك دو باز اللي كنستعملوهم في الالغوريثم. ابري في الالغوريثم افونسي غادي نمشيو لي تري لي ليست لي زونجسترومون لي algorithmes de recherche ainsi de suite. Alors dans l'exercice الاول اللي غادي نشوفوا في هاد لا بارتي اللي هو l'exercice رقم 72 غادي نخدموا على واحد الكويز، يعني غادي يكون عندنا مجموعه ديال لي كيستيون مجموعه ديال لي ريبونس وغادي نحاولوا نختاروا افضل ريبونس بور شاك كيستيون. لا كيستيون الاول كيل اي لا نوتاسيون غران او دو لا كومبلكسيتي كونستانت. في الكور شفنا انه كاين مجموعه ديال لي كومبلكسيتي، دونك بارمي لي كومبلكسيتي اللي شفنا كاينه لا كومبلكسيتي كونستانت. كل كومبلكسيتي عندها واحد النوتاسيون، واش او سي او ان او واحد ولا او ديال لوغ ديال ان. غادي تحاولوا تختاروا اشنو هو الجواب الصحيح. دونك بالنسبه للجواب الصحيح في هذه الحاله هذه دونك هنا الفو فيغ اتونسيون حيت ما عندناش او دو سي. شحال من واحد غادي يختار هذا الجواب غادي يقول لك سي كونستانت غادي يختار او دو سي، لا دونك او سي ما كايناش عندنا. دونك بور الجواب الصحيح ديال اون كومبلكسيتي كونستانت هي او واحد. فوالا دونك كما قلنا غران او ديال سي ما كايناش، هذه كاع ما كايناش في النوتاسيون. غران او ديال ان هي لا كومبلكسيتي لينيير، هذه كتسمى لا كومبلكسيتي كونستانت وهذه كتسمى لا كومبلكسيتي لوغاريتميك. دونك غادي ندوزو لا كيسيون نيميرو 2. في هاد لا كيسيون غادي نحاولوا نلقاو لا نوتاسيون غران او. دونك اشنو هي لا نوتاسيون غران او اولا الرمز اللي كنرمزوا لا كومبلكسيتي اكسبونونسيال ب لا نوتاسيون غران او. الوغ لا دونك عندنا لي ريبونس سويفونت. دونك بالنسبه للاكسبونونسيال كاينين واحد المجموعه ديال الطلبه اللي غادي يختاروا هاد لا ريبونس. غادي يشوف الاكسبونونسيال غادي يقول n على بويسونس 2، مي نو بالنسبه للاكسبونونسيال هو 2 على بويسونس n، يعني داك لا طاي ديال ديك لونطري اللي غادي يدخل لوتيليزاتور كتكون على شكل اكسبونونسيال ماشي دونك كتكون على شكل واحد لا باز على بويسونس 2. دونك il faut faire attention. دونك لا ريبونس اللي كنقلبوا عليها هي هذه. دونك l'exponentielle la complexité exponentielle هي او entre deux parenthèses 2 à la puissance n. donc هذه شفناها سميتها la complexité linéaire. donc هذه la complexité exponentielle. après هذه كتسمى la complexité quadratique donc n à la puissance 2. هذه كتسمى la complexité factorielle. ندوزو la question numéro 3. quelle complexité a le temps d'exécution le plus long. donc عندنا هاد الاختيارات هادو. لا كيستيون هو عندنا مثلا 4 ديال لي زالغوريثم. الالغوريثم الاول كومبلكسيتي ديالو هو او ان يعني كومبلكسيتي لينيير، الثاني كومبلكسيتي كوادراتيك، الثالث كومبلكسيتي اكسبونونسيال، والرابع كومبلكسيتي فاكتوريال. شكون هو الالغوريثم اللي غادي ياخذ لينا بزاف ديال الوقت باش يتيكزيكوتا؟ دونك الا رجعت للكور دونك غادي نرجع فقط نستعمل هذا الميبيان هذا اللي شفنا. دونك هذا هو التمثيل الميبياني ديال واحد الالغوريثم اللي لا كومبلكسيتي ديالو اللي هي هذه او دونك كومبلكسيتي لينيير، هذه كومبلكسيتي كوادراتيك، هنا كومبلكسيتي اكسبونونسيال، هنا كومبلكسيتي فاكتوريال. في الكور شفنا داك البروبليم ديال فواياجور دو كوميرس اللي الا وصل واحد العدد مثلا ديال ليفي اللي هو اكثر من 50 الالغوريثم ما يقدرش يحل ليكزيرسيس ولا يلقى لو بلو كور شومان فواحد لو طون اللي هو ريزونابل. دونك اشنو قلنا في الكور؟ قلنا ان هاد لي دو هادو كومبلكسيتي فاكتوريال اي كومبلكسيتي اكسبونونسيال هما اسوا لي كومبلكسيتي اللي الا فتنا واحد العدد ديال واحد لاطاي ان، فتنا مثلا 20 ولا 30، الاورديناتور كيلقى دي ديفيكولتي باش يلقى لا ريبونس فواحد لو طون ريزونابل. يعني هو ممكن يلقى لي زورديناتور ممكن يلقاو دابا لا ريبونس ولكن غادي ياخذوا بزاف ديال الوقت، يقدر يوصل العقود ديال السنوات دونك 10 او 50 سنه. دونك واحد لو طون ماشي كونسيديرابل. الوغ لا ريبونس اللي خصنا نكونوا دونك شكون هو اللي كيطلع بزاف افيك ان في لو طون هي لا كومبلكسيتي فاكتوريال. دونك بالنسبه للجواب الصحيح هو او entre deux parenthèses n factoriel. بالنسبه لا كيستيون نيميرو 4. lequel des cas suivants n'existe pas dans la théorie de la complexité. alors في الكور شفنا لا théorie de la complexité وكنا قلنا انه كاين 3 ديال لي تيب ديال الكومبلكسيتي اللي ممكن نحسبوهم. الوغ شكون هو في هادو اللي ما كاينش باغمي دوك 3؟ دونك شفنا انه كاين لو بير دي كا، دونك هذا هو اللي كنخدموا به اصلا في لا كومبلكسيتي دي زالغوريثم. مي لا تيوري دو لا كومبلكسيتي في الرياضيات فيها 3 ديال لي كونسيبت اون فيت. دونك لو بير دي كا يعني اسوء احتمال، لو ميور دي كا دونك الا عندنا لا شونس بحال مثلا عندنا لا شونس وكنا كنقلبوا على شي حاجه وعندنا لا شونس ولقينا ديك الحاجه في اول كو، مثلا اول كاس في الطابلو لقينا ديك العدد اللي كنقلبوا عليه، هنا الميور دي كا. لو بير دي كا الا كنقلبوا على واحد العدد ولكن العدد كاين هو الاخر، هنا كتسمى
لو بير دي كا. الا كان داك العدد اللي كنقلبوا عليه الوسط ولقيناه مثلا بعد واحد لا موين ديال لي زانستركسيون انا كنقولوا لو موين دي كا. مي في الكومبلكسيتي كنخدموا بلو بير دي كا. شكون هو لو كا اللي ما كاينش في لا كومبلكسيتي؟ دونك هو لو كا اللي بقى لنا هنا هو لو كا نول. دونك هذا ما كاينش نورمالمون. الجواب صحيح هو هذا. ندوزو لا كيستيون نيميرو 5. lequel des énoncés suivants décrit le mieux le critère utile pour comparer l'efficacité des algorithmes؟ واش فاش كنبغي نحسب l'efficacité il faut faire attention l'efficacité ديال واحد الالغوريثم البيرفورمانس ديال واحد الالغوريثم اولا بالدارجه ولا العربيه الجوده ديال واحد الالغوريثم، واش كنعتمد على لو طون، كنعتمد على لا ميموار. لو طون زعما سيتيدير لو طون اللي غادي يستغرق داك الاورديناتور مثلا باش يحل داك الالغوريثم. لا ميموار شحال ديال ليسباس اللي خص الاورديناتور باش يلقى لا سوليوشن. لي دو سي دو سو دونك سيتيدير لو طون اي لا ميموار ولا اوكين دي سي ريبونس. دونك شكون هي الجواب او شكون هما الاجوبه الصحيحه؟ بالنسبه للجواب الصحيح هنايا هو الجواب رقم 3. الوغ فاش كنحسب ولا كنبغي نشوف لا كومبلكسيتي ديال واحد الالغوريثم، ولا هنا ما كنشوفش لا كومبلكسيتي، كنهضر على ليفيكاسيتي، كنهضر على جوج ديال لي كونسيبت، كنهضر على لا فوا لو طون بلس لا ميموار. دونك لا كومبلكسيتي ديال الالغوريثم نورمالمون هي لو طون مع لا ميموار، ولكن في الالغوريثمي كنخدموا بزاف بلو طون اولا اللي كنسموها لا كومبلكسيتي تومبوريل. الوغ الجواب الصحيح هنا هو هذا. ندوزو الجواب الكيستيون نيميرو 5. هنا comment la complexité temporelle, donc هذه هي الكومبلكسيتي اللي كنخدموا بها بالبار دو طون اللي فيها الكومبلكسيتي لينيير كوادراتيك انسي سويت est-il mesuré؟ دونك كيفاش كنحسبوا لا كومبلكسيتي تومبوريل؟ اشنو هي القاعده اللي كنخدموا بها؟ واش كنحسبوا لو نومبر دي زالغوريثم اللي كاين في واحد الالغوريثم؟ واش كنحسبوا لو نومبر دي اوبيراسيون بريميتيف سيتادير لي انستركسيون دو باز اللي كي ايفيكتيوهم اللي كي خدمهم الالغوريثم selon en fonction ديال واحد لا taille d'entrée دوني كيدخلها l'utilisateur؟ واش لا كومبلكسيتي تومبوريل كتحسب اون كونطون لا taille جوست لا taille دي دوني انتري دون الالغوريثم او لا حتى شي وحده من هاد لي ريبونس؟ هنا الجواب صحيح بيان سور هو الجواب رقم 2. هنا لا كومبلكسيتي هنا اني نعاود دونك الا عندنا واحد l'utilisateur دونك هاد لي شوز شنو في الكور غادي يستعمل واحد الغوريثم. كيفاش كتحسب لا كومبلكسيتي ديال هذا الالغوريثم؟ هنا كنشوفوا لونطري اللي غادي يدخل هذا لوتيليزاتور. نفترض انه غيدخل واحد لونطري ان. الا كانوا العدد ديال لي زانستركسيون ديال هذا الالغوريثم ما كيتغيروش، يعني عندنا مثلا 4 ديال لي زانستركسيون راه كيبقاو توجور 4 ديال لي زانستركسيون، كنقولوا انا لا كومبلكسيتي ديال هذا الالغوريثم كومبلكسيتي كونستانت. الا مثلا دخلنا ان لقينا ان العدد ديال لي زانستركسيون هو 4 في ان، دخلنا n بلس 1 لقينا ان العدد ديال الانستركسيون هو n 4 في n زائد 1، كنزيدو هنا 1 هنا كيتزاد لينا مثلا 1 ولا كيتزاد ب 10 ولا هنا كنقولوا الكومبلكسيتي اش الكومبلكسيتي لينيير. الا لغينا ان هادشي كيتزاد بين فاسون اكسبونونسيال ولا فاكتوريال كنقولوا انا كومبلكسيتي فاكتوريال ولا اكسبونونسيال. دونك اشنو هي لا كومبلكسيتي تومبوريال؟ هو كنحسبوا العدد ديال لي انستركسيون اللي كاينين داخل ديال الالغوريثم اولا اللي قالوا هنا لي زوبيراسيون بريميتيف، ولكن اون فونكسيون ديال لا تاي دونطري، اون فونكسيون ديال لا تاي دونطري، ماشي جوست لا تاي دونطري يعني كنشوفوا غير ان وكنمشيو في حالاتنا كنحسبوا لا. بعض المرات نقدروا نيت ندخلوا دي النومبر مثلا ندخلوا 10 كيكون عندنا 4 ديال لي انستركسيون كندخلوا مليون كتبقى لنا 4 ديال لي انستركسيون. هنا الكومبلكسيتي ماشي هذا هو المقياس ديالها، المقياس ديالها كيفاش كيتفاعلوا العدد ولا كيفاش كيتغير العدد ديال لي انستركسيون ديال الالغوريثم انطلاقا بداكشي اللي غادي يدخل لوتيليزاتور. هذه القاعده العامه اللي كتشوفوا. الوغ غادي ندوز لا كيستيون الاخير. دونك هنا عندنا واحد جوج ديال لي زالغوريثم ا او بي اون ان طون ديكزيكسيون دون لو بير دي كا. دونك عندنا واحد لا كومبلكسيتي تومبوريل ديال الالغوريثم الاول اللي هي او دو ان سيتادير كومبلكسيتي لينيير. بالنسبه للثاني عندنا الكومبلكسيتي لوغاريتميك. هنا باغ كونسيكون يعني الى عندي هاد جوج ديال الحويجات اشنو غادي نقول؟ كنقول ان الالغوريثم بي هذا اللي هو عنده لا كومبلكسيتي لوغاريتميك سيكزيكوت توجور بلو رابيدمون كو l'algorithme يعني s'exécute toujours plus rapidement que l'algorithme. هنا désolé que l'algorithme A, j'ai oublié d'ajouter A. donc واش هاد الحاجه اللي قلت ولا هاد الفراز اللي قلت صحيحه ولا خاطئه؟
دونك غالبا غادي تقول دونك ديك اللوغاريتم هي قل من ان. دونك كتقول الا مشيتي للتمثيل غادي تقول راه كاينه هادي هكا، وغادي تقول ان هادي كتمشي هكا، وبالنسبه دونك اللينير كتمشي هكا، وتختار واحد. ولكن هنا عندي واحد الحاجه اللي مهمه بزاف اللي هي توجور، يعني كيلكو سوا هاد ان دائما لا كومبلكسيتي لوغاريتميك كتكون غابيد على لا كومبلكسيتي لينير. هنا الجواب اللي قلت دابا جواب خاطئ، لانه الا رجعنا للتمثيل ميبياني ديال جوج ديال لي فونكسيون، واحد الفونكسيون عندها لينير وواحد الفونكسيون لوغاريتميك، سي بون اللوغاريتم شنو كيدير في الاول كيكون طالع شويه كيتستابيليزا، يقدر كاع حتى ما يوصل ليها، يبقى ديما هو هنا. لينير شوفوا كيفاش دايره غادي وزيد. دونك يكون قلنا ان الالغوريثم بي سيكزيكوت البلوبار دو طون بلو رابيدمون كو لجنا الجواب صحيح. ولكن هنا توجور هاد الكلمه ديال توجور هي اللي بدلت لينا لا ريبونس. هنا ماشي توجور، لانه الا شفتو هنا مثلا في هاد لابارتي هادي الا كان اقل من 6 شوفوا مزيان ان اللوغاريتم كيتيكزيكوتا لونطمون، يعني ماشي رابيدمون. شكون كيكون رابيد هنا هو لا كومبلكسيتي لينير. دونك الجواب هنا في هذه الحاله هو فو. فوالا هذا هو ليكزارسيس رقم 72 اللي كان الهدف منه اننا نشوفوا مجموعه ديال لي كيستيون على لا كومبلكسيتي ونحاولوا نخدموهم اونصومبل.